والله ظل ارتفاع سعر الدولار بالسوق الصراحه، يعني شلون اقول لك، هذا المواطن اول شيء اذانا احنا اهل الكنابر، اهل المحلات اذاها. يعني شلون اقول لك، قطعه كنا نبيعها ب2.5، البضاعة كلها صعدت طبعا. القطعة كنا نجيبها ب2.5، هسه صارت علينا من هناك ب5. زين الزبون انت شلون تقنع ان القطعة صارت من هناك ب2.5 او من هناك سعرها صار 5؟ الزبون ما يقنع، الزبون يريد على السعر القديم. يجيك هنا يابا دولار شيء تحكي وياه ماكو، اللي براسه انه السعر القديم ثابت. تقول له دولار يقول لك والله احنا شعلينا بالدولار. زين انت موظف يجيك هنا راتبه بالدولار، موظف يجيك راتبه بالدولار. صعد يوم ب 45، يوم ب 48، يوم ب 150، يوم ب 140. فمن صعد ما بقى فشي ثابت، فمن ما طول ما بقى ثابت الاسعار بالشورجه صارت صاعده نازله. فبالمحلات الاسعار العالم متعلم، اليوم متعلم بالمحلات اكو اسعار ب 5000. اجى المواطن نجي يتسوق تفاجئ بالسعر، نلقى الشغلة ام الخمسة لقاها ب 7000، يقول لك هاي انت صعدت السعر، مو هي صعدت من الشورجه. فالاسعار اللي بالشورجه زين صارت يومية اسعار، وبالمحلات يومية اسعار، لان صوت الدولار ما ثبت.